السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو في احسن الاحوال وصحة جيدة ان شاء الله، وما تمنيتو في خاطركم يا ربي امين. ديروا لايك واشتراك وشاركوا معنا في القناة باش يوصلكم الجديد ان شاء الله يا ربي. والله ينجيكم من شر الخلق يا ربي، وينجيكم من الافات يا ربي امين. وندخلوا في الموضوع ديال امي نعيمه. شفتوها ال live ديال البارح، شرشمات مولات الموزون، شرشماتها بمعنى الكلمة، ولكن حتى هي طغات، حتى هي تحقرت على الناس، شتتت الاسر فين ما كانوا، ولكن عرفتي لعطاتها لانها كتشرشم لا بنتها ومسكينه راها بين ربعه الحيوط. هذيك شكون اللي عايشرشم هذيك وشكون اللي عايهضر في هذيك مسكينه، راها حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم، راها في الحبس مسكينه هي والرضيع ديالها، كترجى الله والله يطلق سراحها مسكينه، والله يزيد لها في الصحة والعافية هي وليداتها تتخرج ان شاء الله يا ربي. وهانتوما كما شفتوا نعيمه البدوية البارح كيفاش شرشمات المولات الموزون، ما خلت ليهاش اللي كان عندها مخبع بيناتو لها، ما خلاتها يا كحشت الرجلين يا المهم داكشي ديالها هي اللي عارفاه، ما خلات ليهاش. حتى هي طغات، حتى هي شرشمات الناس، حتى هي حقرت على السريعة، حقرت على البدوية، حقرت مطلعه الانسانس على عباد الله وكتشتت الاسر، شتات الاسرة ديال سميرة مربوحه، وشتات الاسرة ديال سعاد، خلاتها كتحماق وكتنتف راسها في اللايفات، وخلاتها كتشرب الدواء، وخل فرقتها على راجلها، فرقتها على وليداتها، فرقتها على حبابها، ما بقى في يديها حتى شي واحد فيها، ما بقى كيشوف فيها لا العائلة لا الناس، كلشي تخلى عليها، كلشي مشى عليها، وخلاوها بوحديتها في اللايفات كتنتف راسها وكتغوت وكتندب، كتندب مسكينه لا حول الله ولا قوة الا بالله. ما بقى لا ما خلات لا حتى شي حاجة اللي عتناسب عليها، خلاتها غير بوحديتها، وهي راها اصلا دابا هي دابا تخلى عليها وتخليها، لان ما خلت لا عائلة، ما خلت لا ولاد، ما خلات لا بزطام، ما خلات لا فلوس، ردتها كتنتف راسها في الشارع، كتنتف راسها في اللايفات، كتنتف راسها في حماقت وصافي. بقات كتبع الري ديالها، شنو ديري شنو ديري شنو ديري، وهاهي شنو ديري دابا فين وصلتها، وصلتها في الحماق، وصلتها في نتيف راسها، وصلتها في البكاء، وصلتها في السعايه، كتخرج كتسعى عباد الله وكتقول لهم عطيوني عطيوني عطيوني، ولاش وصلتوني لهاد المرحلة هادي، نتوما هما اللي وصلتوني لهاد الحالة هادي، وانتوما اللي بديتو معايا خصكم تكملوا معايا، وانتوما اللي المهم ما خلات ليهمش الناس اللي معاها، شرشماتهم وكتبزز عليهم يصيفطوا لها الفلوس، لانها هما اللي زيدوها لهاد الشيء، هما اللي بداو معاها هاد الشيء وسمحوا فيها. ايوا والله الا برافو البدوية، عطاتها علاش كتقلب، ما خلات لها لا ورينا رجليك، ورينا السبردينه، وري لينا الصباط اللي كتلبسي، ورينا نصك، ورينا هادي العرجه، ما خلات ليها مسكينه مشتتة الاسر، لا حول الله ولا قوة الا بالله. وبحال اللي قالت هي نعيمه البدوية، جاوبي الرباله، جاوبي الرباله، ما كتخلي لك على اللي نسات، ما كتخلي لك لا هي مشتتات الاسر ولا هي بانو خرامه، ولا ما خلاتش ما خلاتش ما خلاتش، ما كتخلي لك. وديك الشيء اللي فيك راه صحيح. شوف لالاتك عايشه الرباله اللي كتصلح بين الاسر، هي كتجمع الاسر وانت كتشتت الاسر. ها هي ردات عبد الوهاب مسكين، مشى لعند ولاد خوه، مشى عند زنوبه بنت خوه وشافها ودخل عندهم وشافوا ولاد خوه وشاف مرت خوه ومشى في حاله، لان هي دارت له نداء، قالت له خصك تمشي تصلح مع الاسرة ديالك. وما تخليش الاسرة مشتتة وما كتخليش الاسرة مقاطعه، كتصلح بين الناس وكتجمع، وما كتوصل خبز الفران، ما كتوصل هضره، ما كتهدد حد، ما كت حتى شي واحد. المصداقية عايشه الروباله والمنصه ديالها احسن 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 منصه، احسن ناس، احسن عيالات. الله تحياتي ليهم. هذا المنبر مصداقية وما كاينش الكذوب، واللي قالوها كتخرج صحيحه، وما كيشتتوش وكيجمعوا، وفين ما كان الناس كيصلحوهم، ماشي بحال مشتتات الاسر. شتتت الشمل سميره، شتتت الشمل اللي سميتها سعاد، ما خلت ما شتتت وخلتهم كيحماقوا، خلت سميرة مسكينه لا شيء، لا راجل، لا دار، لا دوار، بقات مبليه بالدراري هي وما لونها، حتى المشاهدة طاحت ليها. ومن الاحسن بعدا ما بقاتش متبعاكم، ما بقات شافت راسها ماشية في الهاويات، شافت راسها ماشية في الخسارات ونكرات كل شيء وبعدت على كل شيء. بعدا تحياتي ليها. وسعاد اللي بقى معاكم، اللي بقى مع مشتتات الاسر، باقي لا شوية وعاد تخمق دابا. وانتم سمعتوا راها ما كايناش، راها مشات للسبيطار الحماق، لان مسكينه كتخرج كتنتف راسها في اللايفات، كتسعى كتبزز على الناس يعطيوها الفلوس. انتم اللي بديتوا معايا وانتم اللي خصكم تعطيوني الفلوس، وصيفطوا لي الفلوس، وبديتوا معايا كملوا معايا وسمحتوا فيا. ومسكينه لا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم، مسكينه وتبقى فيك، تبقى فيك، لان هذيك المراة مسكينه وصلوها للحالة يرثى لها، وصلوها للدمار، وصلوها للتشتيت. لا ولاد اللي معاها مساكن عايشين في القهره، لا بنات مفروقين معاها، البنت اللي تحكمت لا تديها هي ما بغاتش تمشي لها. منين عتبدا ليها ديك البنت الا مشات لعندها؟ واش من داك البيت اللي عندها موفر؟ واش ديك القراية اللي كتجي تبارك الله ما شاء الله جابت 17؟ واش ديك الراحة النفسية اللي عندها هي في ديك الدار؟ منين عتبداها مسكينه؟ الا مشات داتها امها راه تبقى في دمار، لا قرايه لا حياه، تمرض نفسيا هذاك البنت. ماشي بحال دابا عايشه في بيتها، عايشه بخير، عايشه مع العائله اللي كيرضي الله. ام يوسف تبارك الله ما شاء الله مهليه فيهم وعزيزه وعزازين عليها، وهي عزيزه عليهم ما شاء الله مجموعين. وهذيك السريعة اللي كتقولوا ودي راها خايبة وراها دايره، راه هذيك هي المراة المناضله، هذيك هي المراة المغربية اللي كتجمع الشمل واللي جلست مع الربايب وجمعاتهم وحضناتهم وما خرجوش للشارع. كي كان شي وحدين كراهم خرجوا للشارع، كراهم تشمكروا، كراهم ما عرفت شنو داروا، ولكن هي حضناتهم حضنتهم وتبارك الله وصلت يسرى، هي وصلت دارت المشروع ديالها، دارت الطوموبيل ديالها، الاخرى قرايتها تبارك الله ما شاء الله كتجيب النقطة زوينه، وهي هي ماشية معاهم، تخلص لهم الماء، تخلص لهم الضو، تخلص لهم الكرا، تخلص لهم المعيشه، مقابلاهم، كطيب ليهم، كتصبن ليهم، زعما ما شاء الله على ديك المراة، ما شاء الله على ديك المراة. ولكن قايمة بها الرباله تبارك الله، قايمة بها الرباله بمعنى الكلمه. وكنطلبوا ليها حتى هي تشري دارها، والمحسنين يجمعوا ليها وتشري دارها حتى هي وتفرح بيها، باش الا كان شي حاجة ها تكون عندها دارها وتخدم على بنتها وتخدم على راسها. وهذا ما كان المشاهدين ديالي. وراها مرأة مغربية، مرأة مناضلة اللي جمع الأسرة واللي حاضنة على أسرة اللي ماشي ديالها، جمع العجوزة، جمع الربايب. شكون هادي اللي كتجلس مع العجوزة؟ شكون هادي اللي كتجلس مع الربايب؟ شكون هادي اللي كتخلي الربايب يجيو يجلسوا معاها؟ اول مرة اللي كنشوفوها تبارك الله ما شاء الله، الله يكثر الخير ديالها. شكون هاد المراة اللي كتبغي الويسات؟ كيجيو عندها الويساتها وجمعاهم وضحكين ولاعبين. ويدوزوا شحال ما دوزوا هي كتمشي لعندهم. شكون هادي؟ شكون؟ حتى شي وحده ما جامعه اللويسات ولا الربايب ولا العجوزه. شكون هادي اللي كتبقى مع العجوزة والربايب واللوسات؟ كتبغي الراجل بوحديتو. ايوا هذا ما كان المشاهدين، وسمحوا لي على هاد ال live، وتحية لامي نعيمه والسريعه، وتحية لكم المتابعين. ايوا ديروا like واشتراك وشاركوا معايا في القناة باش يوصلكم جديد ان شاء الله يا ربي.